اهلا بيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ وحشتوني. احنا معاكم في يوميات ايمن واماني وعيالي المجنناني. عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. عاملين ايه؟ المهم انا النهارده ايه، بقالي ما بقدمش معاكم حاجه في المطبخ خالص. المهم هبتدي ان شاء الله اشتغل، بس هو النت هو اللي موقف حالي شويه عشان مش مظبوط الاشاره. المهم يا جماعه، انا النهارده عملت ايه؟ غدوه سمك، اكله بس عسل بقى. بصوا، عملت الليمون الاول اهو. ده ليمون انا مخللاه. ببتدي الاول بالحادق. عامله رز بشعريه. الغدا بتاعنا ايه بقى النهارده؟ المفروض كنت اصور معاكم والله، بس انا ما لحقتش بصراحه، الاجازه والنهارده الجمعه بقى والواحد على اخره. عملت سمك بقى زي صينيه السردين كده. جايبه شخوره، كيلو شخوره، ده كله ما شاء الله هو الكيلو. وقطعت عليه طماطم وبصل بقى وفلفل وكمون وتوم بقى، وحشيته وظبطت الدنيا وحطيته في الفرن. بصوا الجمال، عسل ما شاء الله عليه، تحفه تحفه تحفه. انا لسه عنده، نشوفوا ايه الطعم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله ما اكلت منه لسه مطلعينه من الفرن من شويه. تحفه تحفه. انا حبيت اعمله كده، ما اكلهوش ما اقلهوش عشان نفسي اكله بالعيش بصراحه. تحفه، مقرمش. ماشي. هنقطع خيار، نقطع طماطم سلطه مع شويه جرجير وفلفل وشطه بقى مولعه اهي. وبقى ده غدايا عشان مش بحب اتعشى دلوقتي. نتغدى بقى ونعمل ايه؟ احلى كوبايه شاي، وبقى كده اتعشت او اتظبطت معانا قوي. يلا ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه يوميا. ايمن واماني وعيالي. مولع مولع مولع. لايك واشتراك في القناه. ها، باي باي. عيالي المجنناني.